جا كوينترا واكتشف ان مو مغربية وحرق من البرتغال وجا لطنجة يلعب معنا. هذا ولد الطولمي. الطولمي ديال الرجاء؟ لا، الطولمي هذيك المشجع ديال المنتخب. الواجب ولا مشيت بحال تنزانيا. علاش ما عيطتوش التيمومي؟ نرجع لكم الثقة في المنتخب مع جيل جديد غيكون خير ان شاء الله تعالى. والتيمومي غنموتو معاهم في ال terrain. وناس العقدة ديالنا ديال جيل 2004 ماشي ديالنا حنا. يلا زيد هكاك تقاتل دفع مزيان هكاك متخليش المنافس ديالك يدهشرك، تكون صحيح هكاك. هادشي انا طيحتك. واحد السيد جا من بعيد بغا يتلاقى ليونيداس. سمعني مزيان، حيت الا داز الكرة هو ما خاصوش يدوز، فهمتي؟ واحد فيهم اللي خاصو يدوز ولا ما يدوز حتى واحد. عقل مزيان هادشي صافي. حاجة أخرى، قدر براسك. عندك دير بحال زيدان. اش كاين؟ شي واحد جا بعيد بغا يشوفك. إلا دازت الكرة هو ما يدوش. الله يرضي عليك. 10 دراهم، 10 دراهم، 7 دراهم درهم. شحال هادشي؟ 7 دراهم. خويا شي حاجة للبيع. خويا عاونوا هاد التيمومي. على الحاج. فين هو التيمومي؟ الله يهديك دخل الدار. بعد مني فين هو التيمومي؟ يا ربي ركراكي كبرتي الشعر مبقيتيش تقرا. بلا فرطة قدام الضياف. شكون هذا؟ مبروك تأهل ضد تونس. ضرب الطريق كاملة وجاي من بعيد باش تقول لينا مبروك التأهل. سمح لي على التعطال بعدا، كنت كندرب منتخب الكتاكيت. ماشي مشكل. اسمع ليونيداس، انا جيت من جنوب افريقيا نيابة على كاع الدول الافريقية الكبرى في كرة القدم. تبعنا ماتش ديالكم ضد تونس اللي حيدتو فيه العقدة ديالهم، وخايفينكم تحيدوا العقدة ديالنا حتى حنا. وشرط المغرب العصر الذهبي ديالو الا بقيتي مستمر في التدريب ديال المنتخبات ديالهم. وجيت نقول لك ليونيداس، بيناتنا باعوا لينا الماتشات ديال كأس افريقيا. نبيعو ليكم. كون كنت كنبيع كون حليت شي محل هنايا في باب الحد، ولكن لا، انا كنعرف غير نتقاتل ونتدرب مزيان بشرف ونربح. راه ديما كنبيعو ليهم. ماشي انا اللي كنت مدرب ديك الساعة. شنو زعما ما غتبيعو ليناش هاد المرة؟ ليونيداس بيع لينا بلا عياقة. هاد الشعب قليل فين كيفرح. قررت ندرب اليوم ولات البطولة باش نغلبو تونس. ونمشيو بعيد في الكاس باش نفرحوهم. وهاد خينا باغي نبيعوه باش يعاودو يتفقسو ويبقى فيهم الحال. ما يمكنش، هاد الشعب ما يستاهلش يكون حزين، ما يستاهلش ديما يكون فقاص. المغاربة يستاهلوا كل خير. حماقيتي. باغي تشري؟ هبط، راه كاين شي حوايج مزيانين في قاع البير. ياك ديما كتبيعوا لينا وكتقصاو، مالكم هاد المرة؟ هاد المرة أنا اللي مكلف بهاد الدراري وكنعلمهم الروح القتالية والشرف. قصينا تونس حاملة اللقب اللي غلباتكم كاملين واحد بواحد، ودابا نوبتكم غادي نغلبوكم كاملين فرقة مورا فرقة. تغلبونا كاع؟ علاش كون نتوما؟ شكون حنا؟ حنا ولاد البطولة.